السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم إسماعيل من قناة The Wolf Guy فتى الذئب. واليوم يا أصدقائي بس راح أقولكم إني أنا راح أقطع عن القناة شغلة 9 أيام، لأني أنا بكرة الصبح راح أسافر من محافظة حلب إلى طرطوس وما راح أرجع مو هالسبت، السبت الجاي. فحبيت أعوض مع هال9 أيام قطع، راح أعمل giveaway، وال giveaway $20 للاعب واحد فقط وبس. ايش راح اعمل؟ راح اقوم بتوزيع $10 اضافي، يعني راح اعمل giveaway $30، $20 للصاحب اكثر تعليق بيجي لايكات، و$10 تاني بدي شي YouTuber عنده 1000 مشترك، 500 مشترك وما فوق، يدعم لي قناتي بقناته، ينزل فيديو عن قناتي وبعطيه $10. واللي مستعد هالشي يكتب لي بالتعليقات. وشروط الانضمام لل اسمه ال giveaway مشان تضمن انك تفوز، انت ما عليك غير تعمل حسابات وتنشر القناة وتجيب اصدقائك وتتعاونوا، ويعني المهم كل شي بدعمني، فيك تدعمني فيه اعمله. وكنت.